الوليدات هادو باش يقدروا يلعبوا كره القدم، يوصلوا لاحسن مستوى. واش هي كانت تتوقع هذا المستوى من عند فؤاد؟ السؤال الحاجة اللي من الاستوديو هو انت هضرتي لي قبيله، واش كنتي كتظني فؤاد واحد النهار غادي يوصل لهذا المستوى الحاجه؟ لان قبيلة قلتي لي واحد الهضرة نعاود نذكر بها المشاهدين، لانه في ال off قبل من المباشر قلتي لي حنا فؤاد مشى للشان، جا شرا لنا هاد الدويره، فرشناها، sauva خوتو، sauva عائلته، والحمد لله هذا رزق من عند الله. هذا بصح حنا كنا عندنا الله صافي، وفؤاد ملي عاونو سيدي ربي جا شرا لينا المحيل، فرح ليا خوتو، عاوني في المستقبل، هز علينا كلشي الحمد لله. وكيبقى كلشي ديالنا، كيقول لك ماما كلشي ديالكم، انما حنا كنا فقراء والله عاوننا، وهذا الوليد اللي عطاه لنا سيدي ربي. كنتي كتظني واحد النهار غيوصل هكا؟ كان كنت كندي تريني وتندير معاه المجهود ديالي حتى مشى لاكاديميه، ومني مشى لاكاديميه تكلفوا به الناس الحمد لله، وصل لداكشي اللي بغا الحمد لله، وصلنا لداكشي اللي بغينا. اخر مكالمة شنو قال لك؟ هضرتي معاه قبل من هذا الاحتفال؟ قال لي ماما كنشكر الطاقم ديالي وكنشكر رجلي وكنشكر العمل ديالي اللي خدمت فيه وكنشكر ذات الوالدين ديالكم وقفات معايا الحمد لله ولله الحمد. والله الله يفرح المغاربة كاملين الحاج. انا شتيك، شوف الحاج، انا شتيك والله العظيم واحد الفرحة في العينين ديالك الحاجة راه لا توصف. طالعتي ليا كيفاش كنت الحمد لله، اللهم لك الحمد. هاد الولد بزاف زنا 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 بزاف الحمد لله، وهاد الوليدات الله يرضي عليهم كاملين، والحمد لله لقيت هاد الوليد هو اللي غادي يقوم بالواجبات ديالي وديال خوتو وديال باه الحمد لله، الحمد لله على كل حال. هادشي اللي كاين، هادشي هو اللي كاين، وكاين الله عز وجل. وكنشكركم كاملين كاع اللي خدم معنا واللي جرى معنا واللي خرج لينا لولدنا واللي فرح لينا، الله سبحانه وتعالى غيجازيكم والله يجازيكم بخير. والله الله يسخر لك في الوليدة الحاجه، والله الله يخليه لكم ان شاء الله. انا بغيت غير الاخت ديالو من الصباح غزلان وجيهان، بغيت ناخذ من عندها شي اخت. مريم انت فرحانة؟ مريم كتشوفي؟ مريم ياك؟ كنشكروا الملك ديالنا، وكنشكروا الناس اللي هما ساندونا من الاول حتى الاخر، والناس اللي فرحوا معانا، اللي خارجين محتفلين معانا، وحنا هذه فرحه كبيرة وما كتوصفش. والولاد كاملين كنتمناو لهم النجاح ان شاء الله، وكنتمناو الاولاد ان شاء الله قل من 17 سنة يجيبوا الكاس، والشكر كيبقى ان شاء الله. واحد التزغريته غنساليو بها نسمعوها من عند الحاج.